بفلوس عباد الله. انا راه ماشي بنت الحرام. فراسكم هاد العبد الامور اللي قدامكم، اقسم بالله العلي الكريم ما عنديش ال compte ديال البنكه نهائيا، كاين عند هشام الزوج ديالي بوحدو، قسما بالله وما عندناش compte مشترك. اقسم بالله خدمت، درت البيع والشراء، صورت فيه الحمد لله، مصيره زوين، خدامه بال compte ديال راجلي صادق هشام، عمرني ما درت ال compte ديال البنكه. واقسم بالله حتى داوني البنات، حتى داروا لي ال compte في ديك البنت اللي كتشوفوا معايا خديجه، ما عرفتش كاينه في ال live ولا ما كايناش. قسما بالله الا داتني حتى درت لي ال compte في البريد بانك، داتني حتى درت لي ال compte في البريد بانك. وقالوا لي بحكم انه راكم عارفين حنا دابا جالسين في ال clinique، هاد البلاصة فين جالسين حنا نص clinique نص مستشفى، قالوا زعما الا غنخلص la facture الحد الاقصى اللي كنقدر نخرج ب la carte اللي عطيني راجلي من ال compte ديالو هي 5000 درهم. قالوا لي الا مشيتي توقفتي وبغيتي تخلصي la facture راه ما غيكونش عندك الحق انك تخلصيها، علاش لي ما ديريش ال compte؟ اقسم بالله ما وافقتش والله العظيم الا تجمعوا الالاف ديال الناس وهضروا معايا في هذا الموضوع وما وافقتش وما غاديش نوافق، حيت غادي ينوض هشام على رجليه، هو اللي غادي يخلص la facture راسو، هو اللي غادي يخلص كلشي راسو. وانا ماشي واحد البنت اللي مادية نهائيا نهائيا. غادي نقول لكم ما تبقاوش تجرحوا في عباد الله، ولكن انا راه ما جرحتونيش، انا غير كنوضح للناس العزاز ما يمشوا يتغروا بهذيك الهضرة ولا شي حاجة ما هياش وصافي. هشام شوية، ها ربي دخلت عليكم بالله. الناس اللي كيهضروا على الفلوس رجعوا لي انا الراجل غير صحته، رجعوا لدارنا ورجعوا لحياتنا ورجعوا للبيع والشراء ديالنا ودوا الفلوس ولا اللي بغى يذكرهم. الله ينعل اللي باقي حس بالحلاوه ديال الفلوس كيفاش دايرة. خدامين في البيع والشراء كندخلوا غير 10000 6000 ريال كنحسوا بالحلاوه ديالها. دابا اقسم بالله الا جات واحد المراة مسكينه عطاتني 3000 درهم، اقسم بالله الا حطيتها لهشام قسما بالله ما بانتش ليا نهائيا. اقسم بالله ما حسيتش باللي شديت شي حاجة في يدي، حيت اقسم بالله ما بانتش ليا نهائيا. لاش لا دخلت عليكم بالله اصحابي، لاش ماديين اكثر من اللازم؟ لاش تدوروا وتقولوا الفلوس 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 الفلوس؟ واش عمركم ما شفتوا السبيطارات؟ عمركم ما شفتوا الناس تتموت؟ عمركم ما شفتوا الناس مريضه؟ راه غتنساو الفلوس ولا اللي بغاو يذكروا مازال؟ وحق الله ما غتبقاوش تذكروا الفلوس. اوه الناس اللي كيهضروا بحال هكا راه باقي ما غيكونوا غير براش، والله العظيم الا غيكونوا غير براش، حيت مستحيل يكونوا ناس بعقلهم ولا يكون عندهم ضمير، غيكونوا قاطعين يديهم من رحمة سيدي ربي. لا لا والله ما نبكي، والله لا بكيت، لن لا. انا بعدا هاد الناس اللي تيقولوا الفلوس وكون كيعرفوني اش كنسوا وكون كيعرفوني كيفاش دايرة، غيعرفوا باللي فضلت البيع والشراء ونتقاتل ونجيب السلعة من درب عمر وكراج علان ونمشي للقصريه الطيبة ونطيح ونوض ونقلب على الجماله ونقلب على السلعة المزيانه وبثمن مناسب، وما نجيش ونبقى نفتح في اللايفات. وهذا ال live اللي فاتحة لكم دابا والله ربي شاهد على ما اقول، يا ما فتحتوش بنيه، اقسم بالله ما فتحتوش بنيه صيفط ليا شي واحد ولا نصيفط لشي واحد ولا فتحتو غير بنيه ان بزاف ديال النقاط. وللاشاره قسما بالله الا كل حاجة وصلتني في هذا ال live يا ما كنخرجهاش فلوس، اقسم بالله ما كنخرجهاش. يا وقت ما تلقيت شي واحد وشتو، المهم حسيت في قلبي باللي راه داير، تنبقى غير نصيفط بنيه.